السلام عليكم ورحمة الله. فيديو النهاردة أول حلقة من سلسلة حلقات آيس كريم. هعملها معاكم حوالي 5 أو 6 حلقات، وهنعملها بنكهات وطرق مختلفة ومكونات بسيطة كلها موجودة في البيت. هنتعلم النهاردة ازاي نعمل الآيس كريم في البيت، طعمه رائع جدا وأحلى بكتير من الجاهز ومن غير مكنة، وأهم حاجة إن القوام كريمي وناعم جدا. أنا جبت الفيديو ده من قناة أجنبية عليها حوالي 35 مليون مشاهدة، وهو رائع جدا وناجح جدا، واتمنى ان هو يعجبكم وتجربوه. وقبل ما نتكلم عن المقادير وطريقه التحضير، ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير للفيديو عشان يوصلكم كل جديد. اول حاجه معانا كوبايتين من الحليب السائل البارد، لازم يكون بارد او مثلج كمان، علشان نخفق فيه الكريم شانتيه ويكون سهل ان هي تتخفق فيه. بعد كده هنضيف كوبايه من السكر البودر، ومهم قوي ان هو يكون بودر عشان يدوب معانا بسهوله. وطبعا اللي بيحب يزود السكر ممكن كمان نزود نص كوبايه، ده حسب الرغبه، بس هنا هيكون السكر بتاعه طعمه يعني خفيف ومعقول. بعد كده هنبتدي ان احنا نخلط بالهاند بلندر او بالكبه او ممكن حتى في الخلاط، اي حاجه متوفره. المهم ان هو يدوب كويس ويمتزج معاه. بعد كده هبتدي ان انا اضيف كمان على الحليب كوبايه من القشطه. دي علبه من القشطه، بس ممكن ان احنا نستبدل القشطه لو هي مش متوفره، نستبدلها بقشطه وش اللبن او حليب اكتر او زبادي او كريمه خفق. كل ده هيدي نتيجه رائعه وطعم هايل جدا للايس كريم. بعد كده ببتدي ان انا اخفقه برده لحد لما يتجانس كويس مع بعضه. بعد كده في بولة هنزل المكونات دي، وهبتدي اضيف كوبايتين من الكريم شانتيه. والكريم شانتيه بيدي نكهة رائعة جدا وبيخلي الايس كريم غني وتقيل وطعمه رائع جدا، وهيبقى حلو قوي بالنسبة للاطفال. هنبتدي ان احنا نخفق لحد لما القوام يكون معانا كريمي وتقيل ومتماسك جدا بالشكل ده كده بنخفقه. وبعد لما بيتماسك بنبتدي ان احنا نوقف الضرب علشان الكريمه ما تفصلش معانا بالشكل ده. طبعا لو الفيديو عجبكم ما تنسوش لايك للفيديو عشان نوصل الفيديو لاكبر عدد ممكن من اللايك. هنا وصل معانا لقوام ممتاز جدا. هنبتدي ان احنا نقسمه في الاطباق بتاعه التقديم ونضيف عليها النكهات المختلفه. طبعا احنا ممكن نستخدم بدائل للمكونات اللي انا استخدمتها دي، ان احنا نستخدم كريمة الخفق والحليب المحلى المكثف، ده برضو هيدينا طعم رائع جدا. وفي فيديوهات قادمة هعمل معاكم كمان ايس كريم بالفاكهة او بالجيلي او بطرق كمان ومكونات سهله جدا متوفره في البيت. اول نكهه معانا هنا انا اخدت كميه من خليط الكريمه، هضيف عليه لون غذائي احمر، وبنحط طبعا اللون حسب ما احنا عايزين. تاني نكهة معانا هضيف اللون الأخضر، وهضيف عليه كمان الفستق، بحيث ان الفستق يكون موجود جوه الايس كريم، وكمان هنضيفه على وش الايس كريم. هنا بنبتدي ان احنا نقلبه لحد ما نوصل ان هو يكون متجانس جدا. ممكن نخفف اللون او نتقله حسب الرغبة بالشكل ده كده، وبنقلبه كويس قوي. تالت نكهة معانا هي بالنوتيلا. النوتيلا طبعا عملناها مع بعض قبل كده، هسيب لكم اللينك بتاعها اسفل صندوق الوصف. بتدي طعم جميل جدا. طبعا بنقلبها لحد برضو لما تتجانس كويس جدا وتدي لون جميل قوي اللي هو لون الشوكولاتة. وطبعا الاطفال بيحبوا ده جدا. هو ايس كريم غني جدا، وهنحس قوي بطعم الكريمة والقشطة فيه. ولو اشتريناه من بره هتكون الكمية دي هندفع فيها فلوس كتير، لكن في البيت طبعا هتكون موفرة جدا. رابع نكهة معانا هي الموكا. هنضيف حوالي معلقة صغيرة من الكاكاو ورشة نسكافيه أو قهوة سريعة الذوبان، بتدي طعم رائع جدا. هنقلبها كويس جدا لحد لما تتجانس مع بعضها، ونحطها في الكوباية بتاعة التقديم. النكهة اللي بعد كده هي الفانيليا والشوكليت شيبس. هحط ربع معلقة من الفانيليا السايلة واقلبها كويس جدا، بتدي طبعا نكهة جميلة جدا للايس كريم. وبعد كده هضيف كمية من الشوكليت شيبس واقلبها فيها، وهضيف شوكليت شيبس على الوش برضو بالشكل ده كده، ونقلبها كويس قوي. النكهة اللي بعد كده هي نكهة
الليمون، هنضيف بشر ليمونه او ليمونتين لو بنحب التيست زياده. بنقلب كويس جدا، وهنضيف لون غذائي بس لون خفيف، يعني ممكن نحط نقطه واحده بس من اللون عشان يكون اللون فاتح زي ايس كريم الليمون اللي بنشتريه. هنا حطيناه في التلاجة ممكن ليلة كاملة، وممكن من 4 ل5 ساعات. هيكون متماسك جدا وجميل، طعمه رائع جدا وغني، هنحس فيه بطعم الحليب والقشطة والكريم شانتيه، طعمه رائع جدا بجد. وطبعا لما بنحطه في العلبة بنخبط على العلبة علشان اي فقاعات هواء تطلع منه. وزي ما قلنا هعمل لكم فيديوهات قادمة بدائل للمكونات دي، وهتبقى برضو بنكهات رائعة جدا وموفرة جدا واحسن بكتير من اللي بنشتريها من بره. وزي ما احنا شايفين شكله رائع جدا، وبجد اتمنى ان انتوا تجربوه لان طعمه هيعجبكم جدا ومش هتبطلوا تعملوه. ممكن طبعا تعملوه في علبة واحدة كبيرة وناخد منه بالمعلقة بتاعة الايس كريم. واتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش لايك وشير الفيديو، والسلام عليكم.